حط ايدك معي كمان، مش عم بقدر اغلط اجري. وين ما نزلت؟ يلا. انا بقلبك انت. ها؟ وانت كمان عم تعشى. أنا شو ساخنة؟ شو يا غالي؟ شي بطرطق له العصفور. يلا. ما قال لي اعطينا 5 ثواني يا عمي. تصبح على خير سمير، تصبح على خير بسام، تصبح على خير سمير. شو بك؟ تصبح على خير سمير، تصبح على خير بس. شو خصني انا؟ تصبح على خير سمير، تصبح ما عم بطلع فيه. تصبح على خير سمير، تصبح على خير سمير، تصبح على خير بسام. خلوني نام انا بيناتكم. هي بالنص. سايطة قهوة؟ أي. وهيدا احلى. خلينا نقول، خلينا نضحكهم هلا قبل وحياة الله. انا ما بشربها سايطة. منا سايطة. المهم عباس، تفضل هلا خبرني شو قصتك مع الحما؟ عم يضحك. طيب انت عبالك نعمل لك فرشة؟ عبالي تعمل لي شو؟ فرشاية بدك تعمل لي فرشاية شعر؟ هي لا. وظفك؟ ما وظفني. هالمرة وعيت مأخر وما علقت بعجقة سير، بركي حظي بيتغير وبرجع بتفائل بالخير. بس شافتني السكرتير قالت لي شكلك لزقة، مش فاضي لك المدير وهلأ في عنده عجقة. وظفك؟ لا ما وظفني. صاحبته اهتمت فيي وسيفيتي فوتت له، توظفنا وهيدي هي مثل الأم دعيت له. قال لي الظاهر ما بتفهم، ما في عنا وظايف.